وقت قد ايه بالنسبه احنا معانا 6 دقايق. حلو قوي. انا هنا جه بعدها وقال ايه؟ والكلمه المسيح صار جسدا وحل بيننا وراينا مجده مجدا. الانجيل الشريف. شايفين الاخوه الكلام ده طالع على الشاشه؟ شايفين الانجيل الشريف. نعم. طول عمرنا نسمع عن الانجيل، انما بقى المسيحيين يسموه الانجيل الشريف. عارف ليه؟ بعض الناس تظن ان ده عشان يقربوه من اذهان المسلمين، يبقى المصحف الشريف والانجيل الشريف عشان المسلمين. لا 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 لا، مفيش داعي نفهم الامور كلها بنظريه المؤامره. نعم. كل ما في الموضوع ان هم اكتشفوا بشارات عن النبي محمد عليه الصلاه والسلام في الانجيل. نعم. فعلموا ان هذا الانجيل يتشرف ببشارات النبي صلى الله عليه وسلم، فسموه الانجيل الشريف. نعم. لانه يتشرف ببشارات عن النبي صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاه والسلام. فين بقى الكلام ده؟ احنا هنقضي بقيه الحلقه بتاعتنا في هذا ال6 دقائق دول اوريهم للاخوه. نفتح في القران الكريم صفحه 62. كلام العجمي، وانا هوريك الرسول موجود جوه الانجيل دلوقتي. نعم. ماشي. صفحه 62 في آل عمران الآية 96. نعم. بتقول إيه؟ الآية 96: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك. ببكة مباركا وهدى للعالمين. نعم. ببكة. بكة دي اللي هي إيه؟ نعم. بكة اللي هي يا شيخ خالد المكان اللي فيه الكعبة. أيوة، اللي هي مكة. نعم. اسم من أسماء مكة بكة. نعم. عظيم جدا. طيب هنيجي نلاقي برضو بعدها بآيتين 2 ينزل يقول لي ايه؟ قل يا اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. كويس. يكفرون بآيات الله. نعم. بيغيروا حاجات وربنا شايف اللي هم بيعملوه. غيروا ايه بقى؟ تعال نشوف عشان ما يقولوش احنا بندعي عليهم حاجه. تعال نمسك الانجيل اهو الصغير اللي اخواننا حاطينه في التابلو. اللي نمسك فيه المزمور 84 العدد 6. ايوه. ده يا سيدي المزمور 84 العدد 6 اهو. بيقول ايه؟ طوبى للساكنين في بيتك ابدا يسبحونك صلاه. او سلاه عشان الساكنين في بيتك يا بيت ربنا. ايوه. طوبى لأناس عزهم بك وطرق بيتك في قلوبهم عابرين في وادي البكاء. نعم. وادي العياط. نعم. يصيرونه ينبوعا أيضا ببركات يغطون مورة يذهبون من قوة إلى قوة. نعم. وادي البكاء. يعني إيه وادي البكاء؟ تعال نشوف كده النسخة العربية المشتركة قالت إيه في نفس هذا الموضع. تعال نشوف. قالت كلام تاني يا سيدي أهو. هنيئا طوبى يعني هنيئا للمقيمين في بيتك، معتكفين في بيت ربنا يعني. نعم. هم على الدوام يهللون لك لا اله الا الله. هنيئا للذين عزتهم بك وبقلوبهم يتوجهون اليك يعبرون في وادي الجفاف. هو الجفاف ولا البكاء؟ أيوة. وهل الجفاف يعني البكاء؟ يعني البكاء الواحد بيعيط بيعيط فيه جفاف، يعني واحد بيعيط لغايه ما يجي له جفاف. طيب فيجعلونه عيون ماء بل بركا يغمرها المطر ينتقون من جبل الى جبل. الله، من قوة إلى قوة بقت جبل إلى جبل. جبل إلى جبل. مين دول اللي بيروحوا من جبل إلى جبل؟ اسمه الصفا والمروة وفي بيت ربنا ومعتكفين وبيقولوا لا إله إلا الله. بس إيه حكاية وادي الجفاف؟ وادي غير ذي زرع عند بيتك المحرم. نعم. تعال نشوف يا سيدي النسخة اليسوعية قالت إيه؟ النسخة اليسوعية قالت بقى كلام تاني. طوبى لسكان بيتك فإنهم لا يكفون عن تسبيحك. طوبى للذين بك عزتهم وفي قلوبهم مرق إليك إذا مروا بوادي البلسان جعلوا منه ينابيع. وادي البلسان إيه ده؟ يعني بلسان ولا جفاف ولا بكاء. تعال بقى نشوف الأناجيل الإنجليزي قالت إيه. آدي ده أكتر إنجيل موجود في العالم، إنجيل الملك جيمس. هولي بايبل بتاع الملك جيمس. هو كله موجود عن هولي بايبل، لكن هي ده طباعة جيديونز دول جمعية بتنشر الإنجيل في العالم كله وبتحطه مجانا في جميع أوتيلات العالم. أي مكان في العالم أي أوتيل تخش تفتح الدرج اللي على اليمين تلاقي الإنجيل ده. بيقول إيه يا سيدي؟ أهو Psalm 84 يعني مزمور 84. As they passed through the valley of بكة بكابيتال بي. يعني ده اسم يا فندم. مين اداكوا الحق تترجموا الاسماء؟ انا اسمي فاضل هيتكتب بالانجليزي FADEL مش جود. محدش بيترجم اسم. تمام. طيب واحد اسمه مستر براون ما بيتكلمش بالعربي، مستر بني بيكتب براون زي ما محدش بيترجم الاسماء. هم بقى ترجموا الاسم هنا. طيب بكة. تعال نشوف الانجيل ده اللي هو جود نيوز. جود نيوز بايبل.
جود نيوز بايبل بيقول لك ايه؟ ادي يا سيدي خلاص المزمور 84 بيقول ايه؟ as they passed through the dry valley of بكة، وادي غير ذي زرع، وادي الجفاف، بس مكان اسمه بكة. بكة تعال نشوف ده برضو اهو الهولي بايبل نيو انترناشونال فيرجن، ده نسخه بروتستانتيه محترمه جدا وبتقول كل حاجه، دي اللي جابت برضو الايه. اوكي بص يا سيدي، ادي صالم 84 اهو as they pass through the valley of بكة برضو بكابيتال بي، يبقى ده اسم يا جماعه. نعم. طب لما جم يترجموا ده مش المفروض يتكتب ايه؟ في وادي بكة بالعربي. نعم. ما كتبوش بكة ليه بالعربي؟ عشان هيبقى زي القرآن. نعم. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مبارك. واحد كتب الجفاف، واحد كتب مش عارف الدموع، واحد كتب تعال أوريك بقى حاجة بقى خطيرة جدا. دائرة المعارف الكتابية، وهختم بده النهارده. دي يا فندم الانسايكلوبيديا. نعم. دائرة معاك يعني انسايكلوبيديا بتاعت البايبل، اسمها انسايكلوبيديا بيبليكا بالعربي. أنا جبت العربي، ما حدش يقول أنت جبت لنا لغة مش فاهمينها. آدي يا سيدي، ما هو في نسخة قالت البلسان، وادي البلسان، بلسان أهي معناها إيه؟ أما البلسان الحقيقي الذي ذكره المؤلفون القدماء فهو بلسم، بين يا جماعة بلسم إيه؟ مكة، الذي ما زالت مصر تستورده من شبه الجزيرة العربية كما كان الأمر قديما. بلسم مكة. أدي يا سيدي القلب وادي البلسان، يعني وادي في شجر بينمو في مكة، وهو شجرة البلسان لا تنمو الآن في فلسطين. أصل الناس قال لك ده إيه؟ شجر اسمه شجر جلعاد. قال لك لا، قد بحث عنها الدكتور بوست وغيره من علماء النبات في الغور وفي جلعاد، ولم يعثروا لها على اثر، كما لم يعثروا عليها فيما حول اريحا التي يذكر مش عارف يذكر بليني انها كانت موطن الشجره، ويقول استرابو انها كانت تنمو حول بحر الجليل وكذلك حول اريحا، ولكنهما وغيرهما من الكتاب القدماء اختلفوا في وصف الشجره، مما يدل على انهم كانوا ينقلون عن مصادر غير موثوق فيها. نعم. فكانت تحمله قوافل العرب مخترقة الطريق الممتدة في منطقة شرقي الأردن، والتي كان يطلق عليها اسم جلعاد، ولعل من هنا جاء اسم بلسان جلعاد، لكن هو أصلا هو بلسم مكة. نعم. يبقى أدي بشارة بالرسول عليه الصلاة والسلام. نعم. قول ورايا قبل ما نخلص: لا إله إلا الله محمد رسول الله وعيسى رسول الله. محمد عبد الله ورسوله، وعيسى عبد الله ورسوله. نعم. كنا في موضوع ان الاسلام هو اسرع الاديان في الانتشار. نعم. ففي ناس عايزه توقف الانتشار ده وتبطئ الانتشار، يوم ينتهجوا اساليب غير اخلاقيه، هم يهاجموا الاسلام عشان يوقفوه، وحاولوا بس يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم، ويأبى الله الا ان يتم نوره ولو كره الكافرون.